سلام عليكم شباب، نورتوا هذا ال vlog المميز. اليوم البداية راح تكون حلوة. شوفوا الجو ما شاء الله، الله أنعم علينا بهاي الشمس ونوركم أيضا. تحياتي الواحد واحد منكم اللي دعمني بالفيديوهات السابقة كلها، أشكركم على اللايكات وال comments اللي جاي تكتبوها. اليوم جولة حلوة، راح أروح على جعفر أقول له يلا let's go لوس أنجلوس. اليوم عندنا شوية سفرة. كالعادة فيديوهاتنا فوضى، مغامرات، سيارات، حوادث، كوارث، جعفر vlog. هسه اذا سحقك احد يقول لي ليش، يلا اصعد يلا اصعد let's go. تاخرنا يابا. للدولة اعتقد دول ال ICE، دول مال المهاجرين، ذولا يمكن اهل اي على ذولا. لا لا، على هذا، على هذا ابو الالتيما جوي عليه بعض مخابرات هاي. لا رقمه مخابرات هذا. بعض ما يبين رقمه. اي مخابرات ذولا. undercover. قبل الرحلة السفرة سفوري نحتاج بنزين، فاجيت يم الكاسكو نعبي الغاز النظيف. تعرفون جايب ابو جحيل، فاحنا عصابة ابو جحيل. يلا حبيبي انزل خلينا نحط بنزين. Gas me up. بس شوفوا لي جعفر ايش جاي يسوي؟ هاي شنو؟ هذا يسموه له skip the matrix. Skip the matrix، okay. اول مرة اشوف واحد يفول هيجي. You going hard bro. برمجين الناس الا لازم يوقفون من هاي الجهة ومن هاي الجهة. بس هاي غلط، هو المفروض تكون منا. يعني انت ورطتني، خلينا نفرك هناك احسن. 60 دولار. Wow، السيارة قامت تتريع، بس شوفوا full. حبايبي هسه جبت كاميرا جديدة وجاي نصور بيها، فالحمد لله والشكر قدرنا نرجع العاطلة، جبنا بمكانها وحدة ثانية. حبايب قلبي لو تعرفون مو بس الكاميرا عطلت، وانما اليوتيوب ايضا تعطل في نفس اللحظات، يعني فشي جدا غريب صار. اثناء ما انا جاي اصور جتني رسالة اليوتيوب is down. الوالد دز لي قال لي يا شنو اليوتيوب ماكو قنوات ما تفتح، فصار تعطل بالشبكات وبالتطبيق. يوم منحوس. It's cold, just lying here on the floor. Cold tiles, my feet against the door. How long have I been in this space? Arms over eyes, help me retrace. How did I become the doormat here? Memories spinning around my head seem pretty cavalier. Little by little, you take control. It's a little uncivil how your game's emotional. And I don't even notice that I'm playing your game. Do you leave me a warning thinking I'm the one to حبايب قلت لازم اخذ جعفوري ناكل، فراح اعزمه عند زيت وزعتر. هذا هو المكان. حلال؟ اي حلال. شوفوا جعفر شلون يحكي ويا الكاميرا. بالمناسبة أنا big fan لهذا المطعم، أحب ال spinach ودائما أجي أخذ هاي الفطائر اللي بيها دجاج، فهسه راح أطلب. بالعافية جعفر. هاي أخذت ال spicy spinach، spinach عادي، chicken ولحمة. هذا المطعم المفضل زيت وزعتر، تعالوا هنا ب Orange County وما يقصرون. معجنات كانت كلش طيبة، ووراها شاي من هذا الرهيب. اخذت to go. اي شو تسوي بين ما يحموهن، وهاي للوالد بد فد سنة كاملة يلا نوصلها للوالد. طبعا انت جاي تتابعني بابا، I'm so sorry، تعرف يعني. فاحنا رايحين ال LA نخلص هاي الشرخله كلها وبعدين نرجع للكاهون. فخلوا like واشتركوا. حبايب قلبي هسه منطلقين الى ال 5 North بوجهنا ال LA. اقتحموا الشركة مال تركات واشتغل الانذار ال alarm العاب. هاي ساوث جيت مدينة مشهورة يعني شعبية في LA. رايحين هسه احنا الى محل اطارات مال السيارات. ماشي، هذا جعفر vlog متونس قاعد chilling يشرب الشاي الزين. ويتفرج. A few moments later. واخيرا حبايب قلبي، وصلنا الى محل الاطارات، اسمه ديبرا Tires and Wheels. هذا هو المحل حبايب قلبي. هسه دا اسالهم وين ال tires، لانه اني متصل عليهم ولازم يحضروا لي اياهن. اتصور هذني هن، ذني التايرات حسب ما جاي اشوف، بس ما بيهن thread، ما بيهن thread ات. نظيفات. تقريبا، بس ما بيهن thread عالي، يعني ذني راح يمشوني هيجي فد اسبوعين. هذني التايرات بريجستون يمشوني فد شهر، ممكن شهرين، بين ما اغير. يعني تعرفون راح اسوي عليها محتوى السياره. زين، ها. عاشت ايدك جعفر. thread. اي، threads هذول، يعني ايش قد بيهم؟ طلعوا تقريبا 60%. يلا نحرقهن. فدوى للمتابعين. فدوى للمتابعين حبايب قلبي، نسوي لكم donut و drift، وهسه راح نصندقهم في صندوق السياره. هذه اجواء LA، بس بالي البنك ولا كانه احسه هذا Bank of America. شنو هذا من بنك؟ انا بس اريد اعرف، بنك سينج رينج، ما افتهم. ليش، ايش فيه يعني مثلا؟ تختلف، يعني مو مثل سان دييغو لو الكاهون، بناء حديث طراز. يعني بابا هناك كل شيء مسيج وما اعرف شنو مفطر، والشوارع بابا الحفر، يعني غريبه LA، وال homeless وما ادري شلون هي معود. المهم احنا جايين هنا نوثق لكم كل شيء حبايب قلبي. خب اذا اخذهم لسلاسن، مدينه سلاسن، انسى. من رحلتنا الى هذا اليوم ورايحين الى downtown LA. It's cold, just lying here on the floor. Cold towels, my feet against the door. حبايب قلبي، اذا تتذكرون من تواعدت ويا صاحبتي اللي هنا عايشه ب LA، اجيت هذا المكان، الفندق نزلت بيه، وايضا طلعنا بعدين وجربنا ال Waymo. فهي هذه لوس انجلوس، حلوه كلش. جماعه GTA وينكم؟ هاي البنايه بالافلام، كراك وغيره، هاي هياتها، هاي هي. اكبر اطول بنايه في أطول لوس بناية انجلوس. في GTA. اي. اي، GTA 5، اطول بنايه هي هاي. كنا نطبق الطياره فوق. شوفوا لي هاي التسلا مرقعه، اويلي. هذا هو شارع Fourth و Olive، الزيتون. يعني شوفوا لي هذا النفق، نفق الزيتون. حبايب قلبي، دومهم الفلوجريه وال models fashionista يجون يصورون بهذا المكان، لانه فين ديزل وجيسون ستارم هنا سووا الحادث باحد اجزاء ال Fast and Furious. انتو بس باعوا لي كمية الاطارات اللي مشتعلة هنا ومسوية skid marks. يعني هواي يجون يستعرضون، حتى البنات. مثل هاي مشهد من مشاهد فيلم باتمان صوروه بهذا ال underground tunnel. وشوفوا لي هاي مثلا احد ال models جايين يسووا لها video clip، drone ويعني كاميرات وهوايه، يصرفون وقت وجهد. وايضا شوفوا يعني المكان حلو ايضا، يعني معروف. هاي الدرون ذيك هي. ايه، يصورون هنا. هاي درون، شنو شواربه، شفته؟ إيه. شواربه شوارب. اي، ما اعرف، يجون هنا لان يصورون هوايه. ظاهر هذا المكان صدق طلع مشهور. Yeah, we can be in. يريدون يحطونه Take like 5 minutes to set up. Video clip من عندهم، يعني نكون بالفيديو. يلا نشتهر خلطوش. راح يحطونه بالفيديو. اخذوا من عندنا يعني ورقه ونوقع، المهم وقعناها. 5 دقائق. 5 دقائق تصوير. حتى المولد جايبين شباب، شوفوا، wow، هاي المولد يشغله. واحنا راح نطلع بالفيديو. راح Wow. يحطونه بالفيديو. بعد شو تريدون حبايبنا؟ راح نطلع بالافلام. لازم يوقعون لنا consent ندخل بالمشهد. شباب، المشهد راح يشتعل. المشهد الاول، احنا عصابه، شوفوا يعني، وهناك اكو كاميرات وقاطعين الشارع، يعني طلعت اني بالفيلم. هاي بروفا شباب، هاي كلها بروفا. جو الشرطة، لأنه هم دا ينظمون المكان هنا وياهم، يعني فدا يعطوهم يعني اوامر واشياء يعني. حبايب قلبي، خلصنا من المشهد التمثيلي، ما طولنا 5 minute. شوفوا لي المنظر حبايب قلبي، هذا المشهد مال heat هياته. جاي تشوفون القطعة والإشارة وهاي رايحة يمين ويسار، مو صحيح؟ انتبهوا، هي هاي اللقطة اللي بالفيلم هي. شكني شك بيها هاي اللقطة. It's cold, just lying here on the floor. Cold towels, my feet against the door. How long have I been in this space? Arms over eyes, help me reach. واخيرا حبايب قلبي وصلنا الى سان دييغو. راح اوصل جعفر للبيت ووراها يمكن اروح اكل وبعدين انهي ال vlog. صح النوم جعفر؟ اي والله، نمت خوش نومه، لانه قاعد من وقت. وصلنا بألف سلامة إلى بيت جعفر، وهسه نقول له: جعفر، روح ارتاح حبيبي، نام. نلبس الجواريب. اي، نام ارتاح، انا راح اروح اكل. تنسى تليفونك والكاميرا، المايك. اي، بعد عندي غراض لي ورا. Hola, ¿cómo está? Bien. ¿Está bien? ¿Qué pasa, mi amor? مثل ما جاي تشوفون حبايب قلبي، جاي احكي ويا ال baby مالتي، ال girlfriend، وايضا انا هنا بطربوش جاي اتعشى. The next day. ويا هلا بجعفر، نورني. يا هلا بالمتابعين، لا تنسون تخلوا like للمقطع واشتركوا بالقناة. وكتبوا لنا comment. It's cold, just lying here on the floor. Cold towels, my feet against the door. How شوفوا لي جعفر شلون طالع dripping. وهسه وصلنا الانتازه، اذا تتذكرون باول vlog اجينا هنا، تتذكر؟ اي، حطيناه بال vlog. اي، بس الطيارات تجي، باعوا باعوا، جت الطياره، هاي الطياره هياتها. ايش فيها؟ جت الحاله. هو قبل ما يصور ايش يسوي؟ شلون ابيض؟ ليش يصور صفر؟ شوفي قناه باور كلها اخضر. Healthy. Very healthy. حبايب قلبي، بعد ما خلصنا مونتاج وكل شيء سويناه بال coffee shop، حنروح ال coffee shop اخر. ليش؟ لان يبيعون ماتشا. استاذ جعفر ما يحب غير الماتشا، فاليوم عازمك عيني. وحطني بال vlog. وحطيتك، والله العظيم راح نطير. هذا. يلا انزل، يلا وصلنا. ابو زهرة عباد الشمس يدور لي ماتشا. A few moments later. Cheers جعفر. هو هذا. هو هذا. Just lying here on the floor. اي، اجواء حلوة والله. GTA تفوتكم. بس تمنينا شلون انتم نسوي؟ تكونون هنا. يلا نطلع نفتر نشرخل و انت ما تمل؟ ما امل، انا احب ال downtown bro. حبايب قلبي، جاي احس اني نفسي بميامي، بس احنا بكاليفورنيا. الجو يشوق اليوم، الجو مال التصوير. Pretty cavalier. Little by little, you take control. It's a little uncivil how your game's emotion. شباب، لهنا اوقف. ليش؟ 400 Z عليها race rims شركة فولك باعوا، حتى ال steering مبدله NRG، حاط له braided seats، ما شاء الله، exhaust system ومنصيها، وحاط له spoiler. Spoiler هذا انتم بالعراق يسموه spider، غلط، سموه spoiler، rear spoiler، يعني مرتبها. داتسن نيسان 400 ZX، يا بعد عمك، هاي جديده، هاي GT، هاي كهربائيه، حاط علامة GT. شنو السالفه؟ شو ذولا كلهم دوريات مختلفه، وهاي هم دورية ما اعرف من وين جايه، رقمها دوله، دولة وعلم. دولة قبت. هاي السيفيك مال جعفر، وهاي المازدا نفس مالتي. شنو السالفه؟ وين سيفك هنا باوع؟ سيفك شغل double بسيفك. إشارة، ليش هذا؟ ما اعرف، صار عنده عطل. الحجي شغل double إشارة. هلا حجي، شلونك؟ شلونك؟ هاي باوع عليه هو. كان ننتظر بوبو. نجيبه من المدرسة. ايه، ساعة واحدة وثلث. ايات بوبو، جعفر استلمه. يلا اصعد حبيبي بوبو. يا هلا بوبو، حطيتك بال vlog. How are you? فيا حبايب قلبي، كنا ماخذين استراحة انا وجعفر الاولاد بالبيت شوية، اكلنا، وكنت دا امنتج بال vlog وارفع. فهسه اجى الفصل الثاني بال vlog، التكمله. جاي انتظر جعفر، تليفونه ما اعرف وين ناسيه، جاي يدور عليه، صار له بالقريب النص ساعه. Many, many minutes later. يصير مخربط، يعني بدون جدول هيجي عشوائي. هاي شنو؟ لان هو عشوائي. ها، هو منو اللي نسى تليفونه وصار لك نص ساعة تدور عليه بهذا الثلاث طوابق انا بيتك؟ من وراك، لان انت عشوائي. هاي شنو؟ شوفوا لي الازدحامات، بلشت الساعة 5، يعني ال traffic وال rush hour. عطشت. جعفر، جعت؟ هواي ما جايين، اي جعت. يلا خلينا نروح ناكل. خبصتني، جوعان جوعان جوعان. ها، عزمتك، جبت لك اكل باش من كابل اداريك. اتمنى المتابعين هسه يداروني، يشاركون الفيديو، يشيرون. ابو شنو هذا القمر؟ ايش كبره؟ بالحقيقة كلش كبير، ما اعرف بالكاميرا ما يبين. وجينا لل downtown مرة ثانية، يعني part 2. ها جعفر؟ اي. تعبان أجواء مو؟ الليل. تعبت؟ من الصبح قاعد، من الساعة 6. ايه، وبعد الازدحامات. هاي اسمها كريب. هاي اسمها كريب فول، موجود عليها النوتيلا، وجعفر اللي راح ياكلها بالعافيه. بس وصلنا الكهون، ال heat، الشرطة موجودة ومعلين الاناره بار. دائما ال East County بيها مشاكل. حالها حال ال downtown، مو؟ اي، مو قالوا. شوف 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 الشرطة بيناتهم، هيا زورك بيناتهم. خبط، لا لا، مخبط. سريع. راد ينقلب، ايه. يمشي 110، شفته؟ 120، yeah bro, he's crazy. Fast. How fast you were going? How fast you were going? I can't see, it doesn't light up. How fast you were going? 150. 150. Wow, that's cool, man. خبل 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 خبل، تعال اللي ورا يسوي شي بثنه طوشه. Oh shit، طار. The next day. جعفر مستلم القياده، تعرفون هو ال pilot واني ال auto co-pilot. هسه راح نفول بنزين وراها تبدي ال journey. يابا، جعفوري اشترى منشطات octane booster، يريدنا نطير. يلا حبيبي، عبيها. جعفر تلهث ما شاء الله، شنو هاي؟ انت شلون منظفها؟ خليها 91. يلا حط لها 91، 91. No! La benzina no! Porco! العالم جاي يباعون، يقول لك ايش بيهم ذولا؟ واحد يوجه على الثاني. اهدى. اهدأ، relax. انا اقول relax، ما اقول اهدأ، relax. هذا هيك تقصه، قصة قصة قصه، بطل، هيك اريدك. بي ما حد ما يدق. ما يقدر يدق لي. انا اعطيه 1000 هسه، تريد 1000؟ هاك هاي 1000. حبايب قلبي، نزلت من السياره، مساء الكوارث. يظهر انه هاي السيارة مسويه حادث كلش قوي والشارع كله مسدود، وشوفوا لي هاي الفورد شلون صايره. oh my God، حادث كلش قوي في مدينة الكهون، يعني على شارع ماغنوليا واشنطن. شوفوا لي شلون صايرة ال heat. منزلين هذول الفريق اللي ينظفون الشارع. شوفوا لي كمية ال glass اللي هو القزيز. الله الحافظ، هاي بعد كم شهر تنباع بال auction parts. شوف شلون صايره. وبالنسبة لل truck، هاي ال pickup TRD، not bad، يعني مو كلش قوي الحادث بال TRD تاكوما. عن الحادث صار هنا بهذا ال tail العمود، فهذه الدندله تشوفوا انكسرت الاشاره، ال traffic light، فالاشاره معتمدة على الكيبل وجاي تفتر. big shout out El Cajon PD، ال police department. شوفوني هنا شلون واقف ودا اصور لكم ال scene منا. بظرف لحظات، seconds، اجتي هاي الشركة الدائرة اللي راح تبدل ال traffic light. شوفوا دولة سريعة وحكومة بسرعه، اي عطل يصير لحظات لازم هاي ال light traffic تتصلح، يجون traffic control وهاي الدائرة المختصة ويسدوا لك الشوارع. هاي الدولة العظيمة اللي بيها حكومة قوية وإمكانية قبل يصلحون الشيء اللي تأثر وصار بيه damage. وهسه نكمل الجولة، ال journey. يلا حرك يابا، نشوف كوارث جديدة. اليوم يوم الكوارث والمغامرات والاكشن. بشار خابر جعفر وهسه جاي يتحاكون على موضوع مهم، business يابا. بلشوا يبدلوها، يصلحوها. شوفوا، جينا ناكل يم الطربوش، تعرفون هذا المقر مالتنا، وراها نروح نكمل الجولة. هذا ايلاد المرتب الاكل اليوم، قوزي دجاج. تعالوا على تعالوا اكلوا ويانا، نقدم لكم الاكلات الطيبة الشرقية العراقيه، اللبن العراقي، الريوق الصباحي. كافي، يلا منا، يلا نريد ناكل. اي سلا كافي، تشوفنا الساعة مالتك هي ب 1500. 16,000، لا، 16,000. اي ب 1500، بالكراده يبيعوهن. ما يشبع، ياكل ما يشبع. باعوا، نزلنا هذا الماعون مال المقبلات. تبوله طيبه. بس تبوله فنشه كله للحمص. سيد جعفر هسه راح ينطيني المفاتيح، شوفوا، اني اتولى القياده. شباب، هاي السيارة للبيع، اللي يريد يخلي يتواصل وياي. وين يتواصلون؟ على الانستغرام. حبايب. جعفر vlog. الانستغرام هنا مالتي ومال جعفر، okay، باليمين يلا لا واليسار. تدوخونا، خلوا like. يلا خلينا نروح نسوق. A few moments later. اقفل. اي، اجينا هنا يم التنشوز، نشوف شكو ماكو. على العموم هذا هو المحل، يبيع كل شيء ورخيص، ب 10 15 دولار، حتى عندهم لابوبو. شنو جعفر معلق لابوبو؟ اشتريت لابوبو حلو هذا. لا، ابو ابو ابو. هاي شنو؟ انت همين اشتريت واحد انا من لابوبو. علقت لي واحد. شنو بس انت؟ انا همين لابوبو، لابو ابو ابو. منين هذا؟ منين؟ هذا من تين شوز. شلون طالع اني؟ ايه حلو هذا، انا مالتي احلى هذا. شوف. اثنينهم حلوين. ايه. بس انا راهم as always، usual، شو تقولون؟ كالعادة نروح يم شغف داني ناخذ الماتشة الزينة. يلا جعفر، هسه اجا وقت نفتر بسيارتي. يلا طبقها طبقها، خلينا نطلع بهاي البرستيج، برستيج يابا على ال style. بعد جاي احاول اعلق اخويا اشنقه. ايه تعلق، ايه. علقته. شوفوا، هذا لابوبو راح يبقى هيج منا ورايح معلق، يحمي لي السيارة. نسيت الماتش، هم غير شي ما نسيت. يخبل كنا لابوبو. هيا تشوف. اجينا ال Gas Lamp ال downtown. ليش اسمها Gas Lamp؟ لانه اللمبات تشتغل على الغاز، على الغاز يعني. شوفوا، مو كلش busy مثل كل مرة، محترقة وقابة وال heat. شوفوا فارغة، ما بيها شيء اليوم. اليوم احنا Friday. شوفوا هاي المراقص فارغة، ال clubs وهاي الشغلات، حتى تشوفون مو كل يوم busy وكل weekend. هاي احنا هسه Friday الساعة 9 تقريبا وفارغة ال downtown سان دييغو. فيا حبايب قلبي، هذا الجانب السلبي حاليا في ال downtown. شوفوا شلون فارغة، ماكو سراوات، ماكو عالم حاليا، واحنا اليوم جمعة. دا تفهمون شلون؟ باعوا لي هاي البنتلي تخبل، شلون لون عسكري. شوفوا شلون فارغ. هاي هذا الجندي جندي الجامد. شوفوه، لازم تحط له فلوس tip ويشتغل. باع شلون واقف. حرك يا معود. هذا صاير عنده error جامد، ضارب عنده الكمبيوتر. شوفوا هذا جايب لنا آلة كرمون والجواريب. صدق تحكي كذي؟ حبايب قلبي، احنا هسه بالطريق، ال heat مشتغل على mission، فاحنا طالعين وراه هسه، نريد نشوف شنو الموضوع. وين لحقني؟ خليكم ويانا، ما عليك جعفر. اوه، ايش يصير؟ ثلاث دوريات طاروا. الطياره بالجو شباب، ال bird بالجو، وال freeway كله دا يسوي shut down. We are live، live شباب، live. ال freeway راح يسدوه، انا اول سياره حاليا. هاي من طلع الشرطي؟ هذا بسيارة ورانا. اجت وحده لخ، اجت وحده لخ ورايا. ماكو علينا شيء، لا تخاف. اجا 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 منا، اجا منا. حبايب قلبي، اكشن، فيلم اكشن صدقوني. نزل من السياره المجرم هنا، طبقها، طبقها بال freeway، literally هنا. يدورون عليه بابا. Wow، شغلوا الاضويه، مشهد مخيف. حبايب قلبي، هذا ال bird، الطياره بالجو. هسه احنا ننطلق على الجهه الثانيه، راح نصور لكم ال exit والمشهد. الظاهر لقفوا المجرم، طياره مشغله ال spotlight وجايين يوجهون على المجرم. ال suspect بعده يعني طافر، يعني مشرد. يلا عيني، ال freeway انغلق حاليا. احنا زين طلعنا. اي بايب، بعد ما القوا القبض عليه. عاشت ايدكم. ال highway patrol يقول get off the shoulder، يعني طلعوا من ال shoulder. حلو من يتشقشق. هذا هو موقع هذا الموقع مالتهم. اللي لزموه للمجرم، وشوفوا مكومة الدوريات والاسعاف وال crane. ساديه كله للرام. العالم طبعا ما تقدر تفوت من هناك، ما تقدر تنزل هسه، حاليا مغلق. فيا حبايبي، جاي اصور لكم الجرائم والمغامرات، الاكشن، الكوارث، كلها موجودة هنا. history يعني تاريخ بالقناه. بعد شو تريدون؟ كل ما عليكم هو تكتبوا لي ال comment، تحطوني ال like، وتجيبون لنا مشتركين، وتنشرون القناه، تنشروا الفلوقات كلها وتدخلوا عليهن. okay، finally وصلت بيت جعفر بالسلامه، الحمد لله. هسه اجى وقت نمنتج ال vlog، فراح ينتهي هذا ال vlog هنا في دار جعفر. باللغة الاسبانية يقولون casa، فجعفر casa يعني بيت جعفر. هيا ورايا جعفوري، يلا تعال خلينا نروح نمنتج ال vlog وننزل لهم اياه، يلا. Welcome to my studio. ايه، هذا الاستديو مال جعفر وهذا الاستديو مالتي هنا. حبايب قلبي، اتمنى استمتعتوا بهذا ال vlog. الفيديو عبارة عن تاريخ راح يكون، وايضا به هواية شغلات استفاديتوا منها. هذا هنا جعفر موجود، احكي شنو عندك؟ خلوا like واشتركوا وشوفوا بقية الفيديوهات. وكتبوا لنا comment مثل هذا المجنون اللي جاي يكتب طا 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 طا. كتبوا لنا شنو رايكم، وتحياتي الجعفر المدير العام لليوتيوب، ال king مال اليوتيوب. يلا عيني، نشوفكم، يلا من هنا بسرعه، يلا على ال next video. اشاقه وياكم، لا تضوجون. ويا صباح الحوادث، شوفوا لي هذا ال scene والمشهد بس بالافلام. شوفوا لي الشجرة شلون واقعه، وهذا العامود التيل كله تضرر بسبب هذه السيارة ضربت ال pole اللي هو العمود. Craziest morning، هذا الصباح المجنون. شوفوا الشارع كله واشنطن انسد. هذا الشارع اسمه واشنطن Street في مدينة الكاهون. هذا هو صباح الجمعة المجنون. ال power grid انقطعت الكهرباء لانه اجوا ال SDG، وهذا ال crane يمسك العامود ال light pole مال الكهرباء. وشوفوا كل هذا الشارع، ال section مغلق، وايضا الكهرباء انقطعت. فشوفوا شنو من صباح مجنون، جاي اصور لكم كوارث. ما يصير احد يدخل هنا الا عنده permit مال التصوير، يعني press. فاني عندي هذا الشيء، لهذا السبب دخلوني شباب، لانه ممنوع احد يدخل for safety، يعني للامان وغرض الحمايه، لانه انا هنا بين ال light poles وهاي الشغلات العواميد، ما يصير اكون هنا متواجد بهذا ال crime scene. تعرفون يعني هذا مثل جريمة صايرة او حادثه، yellow tapes موجود. بعد ما اخذت معلومات من الضابط الشرطي ال officer، قال لي الحمد لله والشكر ماكو اي وفيات ولا جرحى بهذا الحادث.